اكله سهله بدون لحوم او فراخ. معايا كيلو من الكوسه، قشرتها وقطعتها كده نصين. بس كده جبت المعلقه الصغيره وطلعت اللب بتاعها كله زي ما احنا شايفين. بس كده معايا خضار، معايا طاسه على النار وحطيت فيها شويه زيت، وحطيت بصله مفرومه وثوم مفروم وفلفل الوان، وحط عليها طماطمايه مقطعاها برضو صغيره خالص. حطيت بهارات بتاعتي 7 بهارات وكزبره ناشفه وكمون وفص ماجي. بس كده تمام. هشوحهم بس تشويحه صغيره. بس كده حطيت كزبره، وهحط شويه جبنه، اي نوع جبنه موجود عندك مفيش مشكله. جبت صينيه وحطيت عليها ورقه زبده ورشيت عليها شويه زيت، حطيت المراكب بتاعتي عليها، حشيتها بحشوه الخضار زي ما احنا شايفين، دخلتها الفرن لمده 10 دقايق. طلعتها وحطيت عليها الجبنه زي ما احنا شايفين، جبنه مبشوره. دخلتها الفرن 5 دقايق وطلعتها. وبس كده المراكب بتاعتي بقت جاهزه وزي الفل. وجبه اقتصاديه وسهله خالص وبسيطه، اعمليها وما تندميش.